سلام. بزاف الناس كيقولوا لي علاش ما درتيش، ما صورتيش شي فيديو ولا شي حاجه. تنتاسف لكم بزاف حيت شوية المشاغل وصافي هاد الايامات هادي، ولكن ما غاديش ننساكم. واحد غادي ننسى اليوم وغادي نكون معكم. واليوم جاية نكون خفيفة ظريفة في واحد la vidéo، النصائح لواحد المشكلة اللي كنعيشوها بزاف حنا اليوم في الصيف، في الصهد، surtout المراة. هاد المشاكل هما الرجلين. الرجلين، كاينه المراة اللي رجليها كيورمو، كاينه المراة اللي كيجيها الحريق، كاينه المراة اللي كتحس برجليها ثقال، غير كتسخن الحركة شوية وكتبدا تتمشي شوية كتبدا تحس بهم تيتقالوا. كاين بزاف المشاكل. هو في حقيقة كاين المشاكل اللي هي مرضيه، اللي بحال مثلا les varices، اللي بحال مثلا عنده insuffisance veineuse. وسمحوا لي لا تنقول les termes en français، راه ما عارفاهمش بالعربية وما نبغيش نغلط فيهم. هادو من الاحسن يمشي يشوفوا الطبيب. كاينين ادوية اللي يقدروا ياخذوهم، كاينين les massages اللي خاصهم يديروهم والطريقة ديالتهم، يعني ماشي اي طريقه كنديروها بهم. donc من الاحسن يمشيو تشوفوا الطبيب. كاينين الناس اللي كتجيهم غير من العيا. هما في الحقيقة هاد les astuces اللي غنعطيكم يقدروا ينفعوا حتى مالين les varices، مالين l'insuffisance veineuse، ولا الناس اللي كيجيهم هادشي غير بالتعب. منين ندخلوا في الليل للدار وتكون عندنا، المهم قلت في الليل لانه دابا اغلبيتنا كندوزو النهار برا، donc مع الخدمة شوية الوقت صعابط، donc تندخلوا اغلبيتنا في الليل، كندخلوا رجلينا وارمين. اول حاجة bien sûr غنغسلوا رجلينا، وانا كنحب رجلين يتغسلوا بالماء بارد. كاين اللي كيقول لك لا دافي باش يترخاو هذا، mais ما تنساوش حنا تنهضروا على الصيف، يعني déjà الدنيا سخونه. خاصكم تعرفوا بانه الناس اللي كيتنفخوا لهم رجلين اغلبية ديال les cas تيكونوا من العروق. علاش من العروق كيتنفخوا لنا رجلينا؟ كتكون la circulation sanguine، مشكلة في la circulation sanguine. اللي علاش؟ لانه العروقه ديالنا مع السخونيه كيديلاطاو، يعني كيوسعوا، كتولي الدم كيهبط صعيب يطلع، كتولي la circulation ثقيله. حنا اول حاجة اللي خاصنا نديروها هي نجمعوا دوك العروقه. باش غيتجمعوا؟ بالبروده. داكشي علاش خصنا ما بارد. انا هادشي اللي كنصح به ومع تجربتي الشخصيه. alors كاين اللي غدير تغسل رجليك بما بارد، تمسحهم مزيان، ومن بعد الناس اللي كيجيهم الحريق في الرجل من التحت، القدم surtout، غادي تكونوا عندكم قريعات صغار moyen ديال الماء المعدني، شربوه ومن بعد خذوا دوك القريعات عمروهم بالماء وديروهم في الفريغو حتى يتلجوا. منين غيتلجوا في الليل، منين تغسلوا رجليكم غادي تجيبوا كل قريعه صغيره. انا كنقول جوج قريعات، علاش؟ حسن من قرعه كبيرة باش كل رجل كتخدم بها. انا حتى le geste انا غنفسر لكم كيفاش. كتاخذ القريعات كتحطهم تحت رجليك، كتشد كل رجل من الصبع ديال الرجل وانت كتدفع في القرعه، كتكور فيها كما تنقولوا، تعاود ترجع، كتولي كدير برجليك بحال هكا منها en même temps sport، بحال داك اللي كيدير la bicyclette ولا كيدير في la marche ولا. donc كتمشي بهادي وكتجي بهادي حتى تولوا تحسوا بدوك القراعي بدا كيذوب فيهم الثلج، صافي وتحيدوهم. ومن الاحسن ديروها يعني ايام متابعه حتى تحسوا بداك الحريق ما كيبقاش. bon en tout cas هي لا ما نفعتكش راه ما غاديش تضرك. هاد les astuces الا ما نفعوكمش راه ما غيضروكمش. حتى في الماء اللي غتغسل منه رجليك تقدر دير فيه مليحه، تقدر دير فيه ورقة النعناع، c'est très important حيت كيطلق le fluor pardon، وال fluor ملي كيطلق تعطي داك البرودة، donc حتى هما مزيان. عاوتاني كاين اللي عنده نفاخ في الصيغان، عنده نفاخ لتحت وفي الصيغان وكيحس بالحريق في كل شيء. انا شخصيا اشنو تندير؟ كندير الثلج، كندير شوية الماء وكنكون عندي الثلج وكندير فيهم، كندير داك الثلج في الماء وتنحط فيه رجليا. هادشي ملي تنبغي نغسلهم تنحط فيه رجليا، تتحس بديك شوية ديال الثلج في الاول ولكن تتستحمل من بعد. هذيك راه كتكون magnifique vraiment، رجليك راه كيرتاحوا. حنا تنعرفوا الفوائد ديال الثلج، لا في la peau ولا في الوجه ولا ديك البرودة، ديك القاصحه، ديك البرودة تاع الثلج اشنو تدير la peau، الفوائد ديالها. انا هكا كنغسل رجليا، كندير شوية الماء كندير فيهم الثلج وتنخليهم حتى كيذوب داك الثلج. قسما بالله في الاول تيكون الماء بارد، ملي كتحيد رجليك كتحس بيه دفا، يعني كاع ديك السخونيه ديال الذات كلها حنا راه عارفين كتخرج من الرجلين، عارفين اهمية الرجلين وكيفاش الرجلين كيهزوا le corps كله وكل نقاط في الرجلين والمهمه ديالتهم. من بعد تمسح رجليك مزيان. كاينين des crèmes اللي كيتباعوا اللي هما كيعطوا داك l'effet froid، تيكون فيهم le fluor، هذوك les crèmes مزيانين. غير هي طريقه المساج كيفاش؟ احسن طريقه هي مثلا c'est ce qu'on appelle le drainage. هي مثلا بديتي برجل اليسريه، تبدا المساج من التحت حتى للركبه، كتهبط. لرجليك، كتطلع المساج حتى الفوق ولكن ما كتعاودش تهبط، كتحيد يديك وكتعاود من التحت للفوق، من التحت للفوق. الرجل اليسريه مثلا اللي عطينا بها المثل من الاول، الا بديتي كتمل لتحت للفوق، اليمنية غيكون العكس، غتكون من الركبة لتحت. donc الا بديتي الرجل الاولى من التحت للفوق، الاخرى خاصها تكون العكس ديالها، غتكون من الفوق لتحت. كنتمنى نكون استفدتوا شوية من هاد les astuces. هادو des astuces اللي نقدروا نديروهم. وكنعاود نقول بالنسبة للناس اللي عندهم مرض، هاد الشيء المشكلة مرضيه، يعني les varices ولا اللي كنسموهم واقيلا بالعربية الدواليب ولا insuffisance veineuse، هاد الناس من الاحسن يمشيو يشوفوا الطبيب ديال العروقه باش ياخذوا ال traitement ديالهم de fond bien comme il faut. وحتى هما راه غيكونوا عندهم هاد les astuces، غير هي غيكون عندهم un traitement، لانه هذاك الشيء تيكون chronique، تيكون يعني على العمر كله، donc ما غيمكنش يتحيد ب les astuces وصافي. شكرا بزاف بزاف، ما تنساوش j'aime، partage، وشكرا.